غادي نوريكم الطريقة ديال التركيب ديال الكاميرا صقر، وبالنسبة للطريقة ديال التركيب حتى ديال la carte SIM، وحتى كيفاش دوزو ال courant للكاميرا. donc كاين واحد l'astuce في ال batterie اللي ضروري خصك ديرو قبل ما تركبو. بالنسبة لهاد les caches هادو اللي تيكونوا في ال batterie باش ما كتضيعش ليه البطارية ديالو والكاميرا كاع ما راكبه. donc قبل ما كتباع خاصنا ضروري نحيدوهم فاش كتشري الكاميرا. donc الطريقة كيفاش كتحيدهم ساهله بزاف وفهمتي pratique. هاد ال cache هذا ضروري خصنا نحيدوه. قبل ما تحيدو خصك تحل هاد الفيسات هادو اللي كاينين هنايا اللي ساهلين، كتحلهم غير بهاد ال support اللي عطاونا في الاول اللي تيجي مع الكاميرا. كتحل الفيسات مزيان هما الاولين، كتحيد ال vis وركزوا على الفيسات عندك كيتوضر لكم شي واحد، وراه الكماله ديال الفيسات كتجيكم مع الكرتونه، كيجيوكم كاع الفيسات ديالهم بسته، وفي الاول كتلقاو راكبين غير جوج باش تجيكم ساهله في التركاب ديالها. donc نحيدوا الفيسات بجوج. ملي كتحيد الفيسات كتهز هاد ال cache هذا، وهنا كيعطيوك كاع الباتريات اللي كاينين في كاع الحجرات اللي كاينين في ال batterie، كتجبدهم وحده بوحده وكتحيد لهم هاد ال cache هذا ضروري باش كيدوز ال courant. المهم اللي حيدتها ركبها في بلاصتها. كما كتشوفوا كنحيدوهم كاملين، كنركبوا الحجرات ديالنا في بلاصتهم، كنتاكدوا بلي كاملين محيدين، ومن بعدها كنردوا ال cache ديالنا او الغطاء، كترد ليه الفيسات ديالو. عملية ما كتاخذش حتى 2 دقائق. وكتركبوا الفيسات كاملين وصافي. بالنسبة للطريقة كيفاش كتركب la carte SIM حتى هي راه ساهله بزاف. ضروري تكون la carte SIM تدخلها في التليفون ديالك هو الاول باش كتحيد ليها ال code PIN، عاد باش كتحيدها وكتركبها في الكاميرا، حيت من الكاميرا ما يمكنش تحيدها ال code PIN ديالها. كتقلب الكاميرا هنايا بحال هكا، كتلقى هاد الجلدة هادي كتهزها، هي اللي كتكون مغطيه البلاصة ديال la carte SIM وبلاصه ديال ال carte mémoire. كتاخد السيم ديالك هاد الجهة هادي اللي فيها هاد السنينات هادو، كتكون كتشوف جهة ديال ال carte mémoire بحال هكا، كتركبها بحال هكا، ها هي تكون كتشوف لهيه، ورك عليها بهاد الملقط اللي قدرتي تعاون به ولا شي حاجة اخرى، مهم غير تدخل. هذا هو l'objectif. صافي دابا هكا راه ركبات ال carte SIM ديالنا وكتسد عليها. ملي كتركبوا la carte SIM ديك الساعة صافي كدوزوا باش كتاكتيفيو الكاميرا ولا كتشعلوها، كتجي لل batterie اللي عندك كتلقى هنايا هاد on و off. المهم كدير on، حنا déjà راه دايرين on مشعلين ال batterie والكاميرا، باش كتعرف انه راه la carte SIM خدامه وشاد لك ال réseau مزيان وكلشي. كتجي جهة الكاميرا كتلقى هنا واحد الضو شاعل، دابا حنا هنايا شعل عندنا الضو زرق، donc ال carte SIM اكتيفيا وخدام شاد ال réseau وكلشي. الا كانت كتسني بالزرق والحمر عرف بلي راه ما شادش لك ال réseau مزيان، غير خرج la carte SIM وعاود ركبها وغادي يخدم لك ديك الساعة موراها. المهم هذا هو الضو اللي كيبين لنا انه carte SIM راها activée وخدامه، خصو يكون زرق. دابا غادي نوريكم كيفاش كتكونيكتيو الكاميرا مع l'application اللي عندكم في التليفون باش كيوصلوكم كاع les notifications، كاع الامور اللي كتخص الكاميرا، كتقدر تدخل تشوف منها، كتقدر تحكم في الكاميرا فيها. غادي نوريكم دابا كيفاش كتاكتيفيوها. bon بالنسبة l'application كتلقاوها بحال هكا، كيعطيوك هاد الصفحة une fois كتحل كيعطيوك هاد الصفحة هادي، كتورك على هاد علامة زائد اللي كاينه الفوق بحال هكا، كيعطيوك جوج اختيارات، سوا بالويفي سوا بال 4G. donc كاميرا صقر كتخدم غير بال 4G، كتورك على هادي الثانية كتاكسبتي هنايا هادي ديال la carte SIM واش خدامه ولا لا. الا كانت في الزرق كما طالع عندنا هنا كما شرحنا لكم في الاول راه خدامه. Donc كتكوشيها وكدير next. المهم l'application راها كتدعم كاع اللغات وكتدعم جميع الاجهزة ديال الهاتف. Donc كتجبد ال scan، كتسكاني هذا الكود هذا كما كان. OK، ملي كتسكاني الكود وكل شيء كيطلعوا لك هذه. المهم هذه زعما كتسمي غير الكاميرا ولا كتسمي زعما على حسب انت فين حاطه. مثلا الا كانوا عندك بزاف ديال البلايص ولا بزاف الكاميرات غادي تسمي كل وحده، مثلا غادي دير فيها اللي بغيتي نتايا. المهم انا نخليوها كما كانت my home وصافي، وكتجي كدير next. موراها كتدخل المعلومات اللي غادي يخصوك، المهم زعما المدينة وداك الشيء. Une fois كتسالي المراحل كاملين اللي كتكون دخلتيهم في l'application كلشي، كطلع لك الكاميرا ديالك هنايا. Une fois كتبغي دير شي حاجة راك تورك عليها وكتقادها. Donc صافي كتولي بحال هكا. Une fois كتدخل هادشي اللي كيعطيوك في الصفحة الاولى، كتورك على الكاميرا ديالك وكتحكم فيها كما بغيتي.